حاجه على 5000 جنيه انك تطلع لي الورقه دي كده. استنى بس امسك الورقه دي يا ابويا. انك تطلع لي الورقه دي كده اهو، كده اهو. بص ايه اللي هيحصل؟ ولا تتقطع. الورقه هتتقطع صح كده؟ بص كل حاجه هتتقطع، ودي كمان حتى اتقطعت اهي. بص ايه اللي حصل؟ اتقطعت. عايز تطلعها. عايز اطلعها من غير ما الورقه تتقطع. ازاي؟ زي السكر في الشاي. يلا اهو اهو اهو. هات ورقه اهو. بس حسب الفلوس. بس حسب الفلوس معلش اهو. انت عايز تطلعها من غير ورقه؟ من غير الورقه ما تتقطع. ازاي؟ اتقطع. هاي اخد 5000 جنيه. استنى يا عم. حاضر. انت بتقول لي جرب. حاضر جرب جرب. انت بتجرب؟ ما الحياه تجربه. ماشي الحياه تجربه. هتتقطع يا باشا. خلاص عوضك على الله، عوضك يا على عم الله. ايه ده يا عم؟ حاضر. صلى على النبي كده. انا اعملها لك بس. طيب صلى على النبي. السلام. ايوه كده. صباح الفل. بقول لك واحده غيرها. لا واحدة دول. ده بقى هي اخر ضوء، اخر مره. ماشي ماشي. اخر مره. ماشي. اهو اهو. ابعد بس الورقه ده، خليه الورقه لوحدها معلش. اهو. بعديها اهي. هساعدك فيها كمان. ايوه الزق بقى بعد اذنك. أيوة. الزق جامد اهو. جامد. بس اهو. يلا كده تاني يا عم. يلا بقى طلعها. طلع لك. اه طلعها. سهل. سهله ان شاء الله. عايز مساعده ولا حاجه؟ اخيك شوف على اخيك شيل الورقه انت. اصبر عليا بس. حاضر. امسك لك الورق. مش يا فاهم عم انت عايز عليا. تعمل ايه؟ اصبر عليا. شد بقى الورقه كده. شدها. ما تشدش. يا عم شدها لفوق. ما هي فوق ليه؟ ما هي لجوه، ما ينفعش تشد لفوق. شد ورقه واحده. ما هي يا ابويا اهو. ورقه واحده يا حبيبي. أهو. اهي. عم اهو. شد. ما بتشدش والله. شد هتطلع هتنزل. حاضر يلا. حاضر حاضر. ايه رايك؟ جميله ها؟ مع انها طالع فيها حته. حته؟ اه. فين حته الجمهور لا، هو بينه وبينك؟ جرب اهو. استنى انا اجرب. الورقه اهي. استنى انا اجرب. اهي. يعني انا المفروض لو عملت كده تتشال؟ عبيط ولا ايه؟ حاسب اهو. حاسب بس كده اهو. ايه يا عم؟ انا عاملها ايه؟ بس اصبر اهو اهو اهي يا عم انا هجرب. اهي. شد جامد بس عشان تطلع معاك. حاضر. يلا. شد كده. شد جامد بقى. جامد. جامد. شد. شد. اهي. ايه يا عم؟ اهي. اتعلمتها أهي. فين بالله عليك؟ بص أهي. طب بالله عليك اتعلمتها انت فين؟ مالك؟ والنبي. الفلوس انا بشوف الفلوس بضعف. لما بضعف؟ فبتفكر. دماغك بتشتغل. احلى مسا اهي عليك. الورقه اهي. بص. تعالى كل يوم يا حاج. نفسي تيجي كل يوم. عينيا. الله يبارك لك. الله يهديك. اخد انا شويه الورق دول بقى اقضي يوم الشهر. خدهم. اصرف منهم بقيه الشهر.